ظلت تمطر في هارفيلد 3 أيام وثلاث ليال، ظلت تمطر حتى ابتل البحر كما قال لنا ألبير كامو. الورق المساقط صار ممرا أصفر، والدوح العاري صار تماثيل لجن سرياليين. أفتش عبر زجاج الشباك عن القرية، عن مركب من أحببت حياة معها في المركب قبل سنين، وعن مجنون كان يجالسني في الحانة عند الماء. أفتش عن أوراق في جيبي ضائعة، عن أيامي، عن أمي، عن مفتاح كنت فقدت ونحن نرحل من مرفأ بيروت. البريتا الرشاش الإيطالي خفيفا كان، وكنت أنيقا ونحيلا وخفيفا ألبس ما يلبسه أي فدائي لفلسطين، آكل ما يأكله أي فدائي لفلسطين وأنام سعيدا. هل ستظل سماوات الأرض الأخرى تمطر كي تلصقني بزجاج الشباك وحيدا وبعيدا عن أرض فلسطين؟